قصة الفيلم كتبدا مع وحده سميتها ساشا وراجلها اللي سميتو تومي، وهما بجوج تيتسلقوا في واحد الجبل كبير سميتو ترول في النرويج، وكانوا كيبغوا بعضياتهم بزاف. وفي الليل وهما متعلقين بين السماء والارض جات واحد العاصفه ثلجيه كبيره خلات تومي يقول لها حنا الوضع ديالنا في خطر، خاصنا ننزلوا لاقرب بلاصه في الجبل باش نكونوا في الامان. وبداو تينزلوا شويه وهو يجيهم انهيار ثلجي مع الحجاره. واحد الحجره طاحت على تومي وفقدت الوعي ديالو، وبقى معلق هو وساشا بنفس الحبل. لكن ساشا ما قدراتش على الثقل ديال تومي وهي شاده لا يطيح، وانهيار ديال الجليد والحجاره خدام فوق راسهم، وهي بقات تتعيط على تومي حيت كان فاقد الوعي ديالو. ما ردش عليها حيت اصلا الحجره اللي ضرباتو قتلاتو في البلاصه. هنا قررت ساشا ان تطلق الحبل اللي شاده به تومي، حيت الا ما دارتش هادشي حتى هي غادي تموت معاه. المهم داز 5 شهور على الحادثه. تشوفوا ساشا في استراليا كتجرب شي مغامره جديده باش تخرج من هذا الاكتئاب اللي هي فيه، ولكن وهي غاديه في الطريق باقي بالها مع راجلها تومي وكتفكر فيه وكتحس بالذنب عليه حيت طلقات الحبل من يديها وطاح من الجبل. المشهد اللي موراه تنشوفوها مشات لواحد المنتزه سميتو ونارا، وهو محميه طبيعيه في استراليا. ملي وصلت وبقات كتشوف فين غادي تبدا المغامره ديالها، تكلم معها واحد من رجال الامن في الاداره وقال ليها ردي بالك مزيان في هذيك المنطقه حيت شحال من واحد دخل تماك واختفى وما رجعش. في هذاك الوقت تنشوفوا التصاور ديال شي ناس دخلوا لهذيك البلاصه وما رجعوش. قال ليها بلا ما تمشي لهذيك البلاصه، لكن ساشا راسها قاصح وقررت تمشي رغم التحذير. وقال ليها من انت مصره باش تمشي لتماك عطيني سميتك والبلاصه اللي غادي ليها بالضبط، حتى الا خبرتي نعرفوا فين نقلبوا عليك. المهم عطاتو السميه والبلاصه اللي غاديه ليها. مشات لواحد السوبر مارشي قريب تماك صغير باش تقدم منه داكشي اللي خاصه في الرحله. شويه وهما يدخلوا للمتجر جوج رجال صياده ولا المنطقه شافوا ساشا وقيل عجباتهم وبداو قيبسلوا عليها وقالوا ليها يلاه معنا باش نوريوك المنطقه وتكوني في الامان وانت معنا. لكن ساشا ما ردتش عليهم وهما زادوا في بسالتهم عليها بزاف. شويه هو يدخل واحد اخر المتجر سميتو بين وشاف اش تيديروا، وهو يدخل وقال لهم سيدي ما بغاش دوي معكم، خليوها عليكم في التقار ومالكم باسلين. هنا هذوك الصيادات قمعوا ومشاو بحالهم. المهم خرجت من المتجر وركبت في طوموبيلتها وبقات كتشوف واحد الخريطه عندها ما عرفتش كيفاش تقراها، يعني اش من طريقه تاخذ باش توصل لهذيك المنطقه. شويه هو يظهر بين حداها في طوموبيلته وساشا قالت لي خويا دابا حنا فين في هذه الخريطه، يعني كيفاش نوصل لهذه المنطقه ديال المحميه. هنا بين ساعدها وقال لها انه كاين جوج طرقان، واحد صعيب بزاف ومختصر وواحد ساهل لكن بعيد بزاف. وقال لها اشنو تختاري؟ قالت لي الطريق الامن افضل. بين قال لها واش باغي راي خذي الطريق الصعيبه راها مختصره وعلى الجنب ديال الطريق كاينه واحد البحيره طبيعيه تتحمق راه غادي تعجبك بزاف. المهم شرح ليها الطريق مزيان، قالت لي واخا غادي نجرب ونشوف. المهم شدات الطريق ووصلت البلايصه اللي قال لها بين، وكانت حداها واحد البحيره وقررت باش تبات تماك هذيك الليله حتى الصباح وتكمل طريقها. واحد شويه وهي تشوف جوج طوموبيلات وصلوا تماك حداها، وكانوا فيها هذوك الصياده اللي تلاقات معاهم في المتجر، كانوا هازين معاهم الصيد مصيدين شي غزلان وجابوهم حدا ديك البحيره باش يسلخوهم ويتعشاو بهم. ساشا ملي شافتهم دخلت الطوموبيلتها وسدات عليها، بقاو تيبسلوا عليها عاوتاني ولكن ما رداتش عليهم، وبقاو الليل كامل وهما مقصرين وما عاودوش داروا بها. في الصباح ملي نضت من النعاس ما لقاتهمش تما مشاو بحالهم، وهي تخرج واحد الباطو صغير وكملت الرحله به وسط البحيره والشلالات، وعجبها الحال بزاف ودوزت وقت زوين. شويه وهي توصل لواحد البلاصه فيها شي تصاور ديال ديك الناس اللي اختفاو في المحميه وشي عجب معلقها تماك ما تفهموش. هنا ساشا دخل معاها الزايد وتنوات. شويه بدات الشمس كتغيب. هنا ساشا دارت واحد الخيمه باش تبات فيها حتى الصباح، وعلقات شكارتها وحوايجها على واحد الشجره وجبدات شي ماكله كانت عندها كلاتها ومشات تنعس. في الصباح نوضها واحد الصوت سمعاتو بحال شي واحد كيغوت بالجهد اللي خلاها تنوض وتخرج من خيمتها باش تعرف اش واقع. وهنا اكتشفت ان شكارتها وحوايجها غبروا من فوق الشجره، وبقات تتقلب عليهم حدا البحيره في جميع الاتجاهات. ودخلت الخيمه باش تشوف ياك ما دخلت الشكاره تماك بلا ما تعقل، وهي تصدم بواحد اللفعه وسط الخيمه. هنا خافت بزاف زعما كانت ناعسه حداها طول الليل وما عرفاتش وما عاقتش بها عندها الزهر. المهم جمعات قشها وركبات في الباطو ديالها وكملت طريق رحلتها في البحيره. وهي غاديه بان ليها واحد الكوخ وسط الغابه. المهم حطت الباطو ديالها وقصدات هذاك الكوخ، وهنا وقع لها واحد المفاجاه. هذاك الكوخ كان ديال بين اللي
تلاقات معاه في المتجر واللي وراها الطريق كاع. سلمات عليه ساشا وعاودت ليه هذاك الشيء اللي وقع ليها، وان شكارتها ضاعت منها وما عرفتش شكون اللي داها ليها، وكان فيها تليفونها والوراق ديالها كاملين. قال ليها صافي ما ديريش بالك، انا غادي نعوضك ونعطيك كاع هذاك الشيء اللي خاصك باش تكملي الرحله ديالك. وهنا حلف عليها والله حتى تغداي معايا، وقال ليها باينه فيك الجوع، وجد ليها واحد الحوته كان صيدها وعطاها ليها تاكلها. هنا ساشا تعجبات وسولاتو واش انت عايش هنا، واش هذا الكوخ ديالك؟ رد عليها وقال ليها انا وهذا المكان شخص واحد ماشي غير هكاك، انا حافظ هذه الغابه شبر بشبر وزنقه بزنقه. وهنا بين سولها وقال ليها كيفاش تعلمتي تجدفي بالزورق اللي جيتي به؟ قالت لي هذه مده قصيره باش تعلمت ليه، ولكن من قبل كنت نتسلق جبال. ويقول ليها كان عندي احساس انك تتسلقي جبال باين عليك. هنا ساشا قالت ليه البارح كنت مخيمه حدا واحد البحيره بطونوبيلتي وتبعوني هذوك الصياده اللي تلاقيت بهم في السوبر مارشي. قال ليها بين انا عارف حيت كنت تماك حاضيك من بعيد باش نحميك، لا يبسل عليك شي واحد فيهم، لكن عجبتيني طلعتي راجل كاع ما عطيتيهم فرصه باش يتقربوا منك. هنا ساشا خافت ودخل معاها الزايد، قالت هذا معناه ان بين مراقبها من اللي خرجت من السوبر مارشي. هنا ساشا ما حساتش بالامان وقالت لي عرفتي شنو نقول لك دابا، راه مشى عليا الحال وخاصني نمشي بحالي. وقال ليها ما تقوليهاش باقي الوقت مالك زربانه. فهاد اللحظه ساشا شافت الباندا ديالها لابسها بين في يدو، وهنا عرفت ان بين هو اللي شفر ليها الصاك ديالها وحوايجها. ملي لاحظ بين ان ساشا شافت الباندا عرف انه تورق بالزربه، دخل الكوخ ديالو وجاب ليها الصاك ديالها ورمى عليها وقال ليها ها الصاك ديالك، ولكن راه ديت لك التليفون باش ما تعيطي لحتى شي واحد. صدمت ساشا اكثر ملي شافتو هاز واحد السلاح ومخدم الموسيقى بالجهد. هنا قال ليها بين شوفي انا غندير معاك زوين، يلا هربي في الغابه، ولكن غير غادي تسالي هذه الموسيقى غادي نتبعك ونصيدك بحال الفارسه. قال ليها بين هربي راه الوقت تيدوز بالزربه ما غاديش نتسناك. هنا عرفت ساشا انها قدام واحد الشخص حمق ومجرم. هزات الصاك ديالها وعيطت جبد، تجري وكتقول ما جريت، طيح وتعاود تنوض. وصلت الباطو ديالها وركبت فيه. هنا الموسيقى اللي طالق بين سالات صافي هو يتبعها. هنا بدات المطارده. المشهد اللي موراه تنشوفوا ساشا كتجدف في الوادي، ومع الخلعه ما شافتش ان هاد الواد جارها لواحد شلال صغير وفيه الحجر. المهم طاحت فيه تضرب راسها مع واحد الحجره وسط النهر، والباطو ديالها مشى مع الواد. خرجت من البحيره عاوتاني وبقات تتسلق في واحد الحافه شويه وهي تسمع شي اصوات ديال شي ناس تيتكلموا وتضحكوا. تبعت هذاك الصوت باش تطلب منهم مساعده، لكن هذاك كان غير قالب داروا ليها بين، كان غير تليفون ديال واحد من الناس اللي قتلهم بين من قبل ومصورين راسهم به. شويه بين رمى عليها السهم وما جاش فيها، وهي تبدا تهرب عاوتاني. في طول الطريق وهي هاربه كان بين تيتيري فيها بالنبل، قاسف رجليها بواحد النبله وتعكلات وبقات كتكركب حتى طاحت في الواد عاوتاني. الواد بقى غادي بها وخرجت من الماء عاوتاني ولقات راسها مصابه في رجلها، ورغم ذلك كملت طريقها وجبدت التليفون اللي لقاتو فوق الصخره باش تطلب المساعده، لكن لقاتو تهرس. رمات التليفون وكملت هروبها. وصلت لواحد الصخره بحال الجبل ولكن صغير، بدات تتسلق فيه حتى وصلت القمه ديالو وجبدت المنظار ديالها وبقات كتشوف على يمين وشمال الجبل اللي هي فيه. وشويه وهي تلمح واحد الباطو حدا البحيره وهي تفرح وقررت باش تنزل ليه وتهرب به. لكن شويه وهي تسمع شي اصوات غريبه تيديرها بين، تبعات بالمنظار ديالها هذيك الاصوات ويبان ليها بين شافها وبدا كيضحك. هنا ساشا رجعت الجبل اللي تسلقاتو من قبل وتخبات فيه من تحت. وصل بين البلاصه اللي كانت فيها هي وبقى يقلب عليها تماك، ما بانتش ليه. شويه هو يمشي في حاله. خرجت من هذيك البلاصه وقصدت الباطو اللي شافته بالمنظار وسط البحيره، وكان بين تماك خدام تيعوم مع راسو بحال طارزان. وبقات ساشا تتسبح غير بشويه باش ما تثيرش الانتباه ديال بين. بغات تحيد الحبل اللي مربوط به القارب ولكن ما قدراتش. شويه خرجت من الماء وبغات تمشي تحيد الحبل من واحد الصخره، لكن ملي عفطات شداتها واحد المصيده في رجليها كان دايرها ليها بين. هنا غوتات بالجد بسبب الالم. سمعها بين وجا كيجري بالزربه، شدها وسيطر عليها وحيد لها هذيك المصيده من رجليها وجرها الكوخ ديالو وربطها مع الشجره وخلاها الليل كله هي مربوطه وشتا كتصب عليها. في الصباح بين خدا ساشا معاه في المركب وهي مربوطه وبقاو غاديين وسط النهر. وهما غاديين بقات ساشا كتلاهي فيه باش تفك راسها وتهرب، لكن بين مطور كان راد البال ليها، عاق بها وهو يضربها ورماها في النهر، ولكن بقات مربوطه من يديها وبقى جارها موراه بالباطو وهي مربوطه باش يعاقبها. المهم كرفصها مسكينه. وصلوا واحد الكهف غريب بوسط الجبال ونزلوا ليه بجوج بالحبل. المهم هذا الكهف هو اللي كينفذ فيه كاع الجرائم ديالو. هنا ساشا شافت كاع هذوك الناس اللي اختفاو من قبل تماك، شادهم بين ومعلقهم بحال الحوايج
سروالة. وهنا هي تحس بالصدمة والخوف، وعرفت أن بين آكل لحوم البشر وأنه شخص غير آدمي، خصوصا من اللي حيد لها سمايل هوليود اللي داير سنانه وراها سنانه الأصليين اللي ماضيين بحال الوحش. شوية ساشا بالصدفة شافت تصويرة فيها امرأة مع ولدها، وهي تسول واش هذه امك؟ قال لها وزاد قال لها بأن امه هي أول ضحية ليه، يعني قصاها. اش هاد العجب هذا؟ المهم بين بدا يحضر شي طقوس باش يبدا بساشا، وهو يقرب ليها وبقى كيشوف فيها وعنقها. في هذيك اللحظة ساشا عضت امه من ودنه حتى طيرات عليه بالحر ديال العضة. بين طلق الحبل اللي كان شاد به ساشا وهي تهرب ليه وترمات في الماء. تبعها بين وسط النهر، هي هاربة وتابعها تايعوم حتى شد الحبل عاوتاني وربط راسو به باش ساشا ما تهربش منه. وبقى الماء غادي بهم وجارهم بجوج حتى تخبط بين بواحد الحجرة وسط الماء وغيب. الحبل تربط مع واحد صخرة وسط النهر. ساشا رجعت حتى لعنده باش تفك هذاك الحبل تحت الماء اللي وحل ليهم مع الصخرة. المهم فكاتو وخرجت من الماء، ومع بين حتى هو مربوط معاها بنفس الحبل، حتى هو جراته معاه خارج الواد. هنا مشات جابت واحد الحجرة كبيرة وبغات ضربوا بها راسو، لكن لسوء حظها بين فاق من الغيبوبة وشدها وبغى يخنقها، وبقى خانقها حتى قربت تموت، ولكن في الاخير طلقها وقال لها ما يمكنش نقتلك بلا ما ندير الطقوس ديالي. هنا ساشا عطاتو واحد البونيه الوجه ديالو ومشات بالزربه لواحد الحجره وهرسات ليه رجليه مزيان حتى خرج ليه العظم ديالو. مع الحر ديال الضربه بين عاود ضربها النيفه هرسوا ليها حتى هي. المهم بقاو هكذاك مجبدين على الارض الليل كله وبعاد على بعضياتهم. هنا ساشا بدات تتكلم وقالت ليه علاش تدير هذا الشيء؟ الناس مساكن تيجيو هنا باش يخيموا ويفرحوا وانت كتجي تدوز عليهم الجحيم. بين بقى ساكت وما ردش عليها وبقى غير تيشوف فيها، وبقات كتعاود ليه على راجلها اللي خلاته يطيح من فوق الجبل وتأنيب الضمير اللي حاسه به حتى لدابا. ما كانش خاصها تطلق الحبل اللي كان مربوط فيه راجلها، وهذا الشيء ما تيخليهاش تنعس. المهم داس هذيك الليله ما وقع والو. في الصباح سولت بين قالت له دابا حنا فين؟ الا بغينا نخرجوا من هنا اش من طريق خاصنا نسلكوا؟ حيت بين رجلو تهرسات وتعفنات ليه وخاصو حتى هو مساعده. هنا بين قال لها ما كاينش شي طريق مختصره هنا من غير هذا الجبل هذا، خاصنا نطلعوا فيه باش نوصلوا لطريق اخرى اللي يمكن نرجعوا منه. قالت لي صافي هذه راه حرفتي ما تخممش. هنا قال لها بين شنو اللي ضمن ليا ما تغدريش بيا وحنا فوق الجبل؟ قالت لي ما كاين لا ضمانه لا والو، انت محتاج ليا اكثر ما انا محتاجه ليك. قال لي هادي طلعتي في الجبل باش غادي تعرفي الطريق، اذا حتى انت محتاجه ليا. هنا قالت لي صافي عاوني ونعاونك حتى نوصلوا. ساشا عاوتاني غا كتساوي معاه حتى تهرب منه حيت هي باقيه مربوطه من يديها وخاصهم يفكهم ليها بواحد الساروت. المهم فك لها يديها بالساروت اللي عنده وربط الحبل اللي شادها به اي اللي بينه وبينها في سروالها. وهنا قال لها شوفي الا حسيت بالغدر ولا قصتي هاد الحبل وبغيت تحيديه اللي مربوط فيك راه غادي نجرك ونربيك من فوق الجبل. شويه هما يبداو يتسلقوا الجبل وبقاو طالعين وهي حاضيه معاه وهو حاضي معاها، وهي كانت سابقه باش تجروا معاها. المهم بقاو طالعين واحد المده. في هذيك الوقيته ساشا بغات تحيد الحبل اللي بينه وبينها، لكن بين عاق بها وجر ليها الحبل وكان غادي يطيحها. هنا قال لها هذا غير انذار، المره الجايه غادي نقطع لك هذا الحبل. المهم كملت التسلق ديالها وهو طالع من موراها حتى وصلت لواحد البلايصه بات ليها فيها الامان. هنا بدات كتحيد هذاك الحبل اللي مربوط ليها في سروالها بالزربه. هنا بين عاق في حاجه ماشي طبيعيه وبدا تيجر في الحبل باش يطيح ساشا من الجبل، ولكن الحبل تجر وما فيهش ساشا. هنا عرف راسو صافي باي باي، هنا النهايه ديال الرحله، وهو يطيح من الجبل حتى تشتت على واحد الصخره. هنا ساشا تهنات من النص ديال الخطر وباقي ليها النص اخر، وهو تكمل الطريق وتسلق داك الجبل بلا معدات. بقات طالعه في الجبل غير بيديها ورجليها تتسلق. بعد معاناه كبيره وصلت للقمه ديال الجبل وتمغطات باش ترتاح. شويه وهي تنوض وبقات غاديه حتى ظلم عليها الحال، ووصلت لواحد الطريق من الزهر ديالها. شويه وهي تدوز واحد السياره فيها توريست وهزوها معاهم ووصلوها لسيارتها في امان الله. هنا ساشا رجعت عند هذاك البوليسي اللي حذرها وقال ليها ما تمشيش لهذيك البلاصه راها خايبه، وعاودت ليه كل شيء وقالت ليه هاد الناس اللي في التصاور ما اختفاوش راه تقتلوا وانا عارفه بلاصتهم فين كاينين. هنا البوليس مشاو بالزربه هذاك الكهف اللي عدات ليهم فيه وخرجوا كاع الجثث ديال الضحايا اللي تما. هنا تشوفوا ساشا مشات بحال البلاصه اخرى وهالمره على الشاطئ، وفي يديها البوصله ديال راجلها وهي تتشد ديك البوصله وكترميها في البحر. وهنا تيسالي قصه الفيلم ديالنا.